الحمد لله رب العالمين، ولي الصالحين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. نحن وإياكم في الدرس الثاني والحلقة الثانية من حلقات سيرة المصطفى صلى الله عليه وسلم، وتوقفنا عند مولد النبي صلى الله عليه وسلم، حيث أنه ولد عليه الصلاة والسلام صباحية يوم الاثنين في الربيع الأول من عام الفيل. وذكر بعض أهل السير في التاريخ الميلادي عام 571 ميلادي. وكما ذكر في السير أن النبي صلى الله عليه وسلم لما ولدته أمه خرج من بين قدميها نوراً أضاء في السماء. وكذلك ورد بعض الآثار أنها سقطت ما يقارب من 14 شرفة من إيوان كسرى، وكذلك خمدت نار المجوس، وهدمت بعض الكنائس على وجه الأرض. لما ولد النبي صلى الله عليه وسلم أخذه جده عبد المطلب ودخل به إلى الكعبة وسماه محمد صلى الله على نبينا محمد. ولما سماه لم يكن اسم محمد في ذلك الزمان أو في تلك الفترة منتشر كثيرا. ثم عاد به إلى أمه آمنة، وقد مات أبو النبي صلى الله عليه وسلم ولم يخرج لهذه الدنيا. فقيل من بعض الروايات أنه كان في 6 أشهر في بطن أمه وقد توفى الله جل وعلا أبوه. لما كان لا زال في مكة أرضعته ثويبة، حيث أنه أرضعت معه حمزة وأبو سلمة بن عبد الأسد، وكذلك حليمة. فالمرضعتان اللتان أرضعتا النبي صلى الله عليه وسلم ثويبة وحليمة السعدية. حليمة السعدية أرضعت مع النبي صلى الله عليه وسلم حمزة وعبد الله بن الحارث وأنيس وحذافة وأبو سفيان. وهناك قصة جميلة جدا حصلت مع حليمة السعدية، حيث كان عند عادة العرب لكي يحافظوا على أبنائهم في لغتهم وبنية جسمهم أن يذهبوا بهم إلى البادية. فكان هناك مرضعات ومربيات للأطفال الصغار وللذين في سن الرضاعة. فتوجهت حليمة السعدية وكانت من أولئك مع مجموعة من النساء، وهي تشكي ذلك السنة من جدب وقحط وقلة منبت وزرع. فتوجهت إلى مكة، وكل يبحث في بيوت الناس يبحثون عن الأطفال لكي يربونهم ويأخذون على ذلك مقابل. فكانوا كلما اتجهوا ووجدوا محمد صلى الله عليه وسلم سألوه: هل أبوه حيا؟ قالوا: لا، إن أباه ميتا، فلم يأخذوه. وقد مر النبي صلى الله عليه وسلم على جميع المرضعات ولم يأخذوه. ثم بعد ذلك مرت حليمة على النبي صلى الله عليه وسلم وتركته كما ترك غيرها وتركوه، ثم بحثت عن طفل آخر فلم تجد، فعادت إليه وأخذته لكي لا ترجع بدون صبي. فعادت حليمة السعدية بالنبي صلى الله عليه وسلم، وباتت تلك الليلة فدر ضرعها وشرب حتى شبع، ووجدوا بركته منذ أن أخذوه. ثم أتى اليوم الآخر وكان معها أتان، أكرمكم الله أكرم المجلس والمسجد، كان معها حمار ضعيف هزيل، وكان في آخر الركب وهم ذاهبون إلى مكة. فلما أخذوا النبي صلى الله عليه وسلم وعادوا به، فإذا بأتان حليمة مسرعا، فتقول النساء لهن: يا بنت أبي ذويبة، كيف بهذا الحمار الذي أتى معنا وهو لا يستطيع الحراك؟ كيف به اليوم؟ يعني مسرعا.
فقالت لعله من بركة هذا الصبي، ولا شك أنهم لا يعرفون عن النبي صلى الله عليه وسلم شيئا. ثم ذهبت به إلى بادية السعدية وجلسوا هناك. جلس النبي صلى الله عليه وسلم ما يقارب من 5 سنوات. لما جلس السنتين الأولى حلت البركة في حليمة وغنمها وزرعها، بل حتى كان أصحاب رعاة الغنم الذين يتبعون بعض المرضعات يوصونهم فيقولون اذهبوا إلى موطن يذهب به غنم حليمة السعدية، لأن غنم حليمة السعدية ما أن يذهب في مكان إلا ويجد فيه الزرع والماء والمرتع. وبعد السنتين عادت به حليمة وكانت رغبانة أن تعود به، فطلبت آمنة أن تعود بالنبي صلى الله عليه وسلم، وكما قلنا لم يعلموا أنه عليه الصلاة والسلام له شأن آخر. فقالت لعل حمى مكة تصيبه فأرجعيه معنا، فوافقت على ذلك. ثم بعد في السن 5 وإذا بحادثة حصلت، أن النبي صلى الله عليه وسلم شق صدره ونزع قلبه، ثم غسل في ماء زمزم وأخرج منه شيئا، وقال الملك هذا حظ الشيطان منك. بينما وهي لحظات سريعة جدا انتفض الصبيان وذهبوا إلى حليمة ليخبروه بالأمر. قامت حليمة منطلقة إلى النبي صلى الله عليه وسلم، فإذا النبي عليه الصلاة والسلام قائم يمشي إليها، وإذا بوجهه متغير اللون، فخافت عليه. ثم ذهبت به مباشرة إلى أمه آمنة. جلس مع أمه آمنة حتى بلغ 6 من عمره، ثم ماتت آمنة، حيث أنها توجهت وفاء بزوجها أن تزوره عند قبره، فذهبت إلى المدينة، وكان معه جد النبي صلى الله عليه وسلم عبد المطلب. فلما هم عائدون بعد شهر قد مكثوا هناك، فإذا آمنة قد ماتت، قبرها جد محمد صلى الله عليه وسلم، وذهب بالنبي عليه الصلاة والسلام إلى مكة. وفي تلك الأيام جلس جده يراعيه ويفرح به ويحنو عليه أكثر من حنانه على أولاده. وكان عبد المطلب له بساط عند الكعبة لا أحد يجلس ويتجرأ أن يجلس على ذلك البساط حتى يجلس عبد المطلب، فكان محمد عليه الصلاة والسلام يسابق القوم فيجلس، فينتهرونه وينزعونه، فيقول دعوه وشأنه، فإن لهذا الصبي شأن عظيم. ثم ما إن بلغ النبي صلى الله عليه وسلم 12 سنة إلا وقد مات جده عبد المطلب، وكفله عمه أبو طالب. وكان أبو طالب ذو أبناء كثر، فكان يضع الأبناء مع الأبناء، فوضع علي بن أبي طالب مع النبي صلى الله عليه وسلم. وكان عمه أبو طالب ذو شهامة ومحبة للنبي صلى الله عليه وسلم، وقد رباه ومكث معه أكثر حتى بلغ سن الرشد صلى الله عليه وسلم. كان من المواقف التي حصلت أن عمه أبو طالب أخذ النبي صلى الله عليه وسلم لما طلبوا أن يستسقوا الله بالسقيا بالمطر، توجه بالنبي صلى الله عليه وسلم وكان صغيرا فيما يقارب 13 من عمره، ووجه بوجهه على الكعبة، ثم دعا الله جل وعلا بأن يسقيهم فسقاهم الله جل وعلا. كذلك من المواقف أن عمه أبو طالب توجه إلى بلاد الشام في رحلة للتجارة، وحتى وصل قبيل بلاد الشام فقابله بحيرة الراهب، فضيفهم وقال إن هذا الصبي نبي من الأنبياء. قال وما أدراك؟ قال ما أن قدمتم من مكان بعيد إلا ما مر على شجر ولا حجر إلا سجد له، ولا يسجدون إلا لنبي، وإنه هناك سحابة تحيطكم منذ أن أتيتم إلى أن قدمتم لدينا. ثم قال الراهب وإن اليهود قتلت الأنبياء فلا تذهب به إلى بلاد الشام. فخاف عليه أبو طالب وعاد به مباشرة إلى مكة. من المواقف في السنة 15 من عمر النبي صلى الله عليه وسلم حرب يسمى حرب الفجار،
وسميت حرب الفجار لأنهم فجروا وفسقوا في الأشهر الحرم وأحلوا الدماء في الأشهر الحرم. وشارك النبي صلى الله عليه وسلم، كان يعطي عمه أبو طالب النبل في رمايته على القتال الذي حصل بين قريش وبين بعض القبائل. كذلك من الأمور المشهورة ما يسمى بحلف الفضول، حضره النبي صلى الله عليه وسلم، وقيل أن سببه أن رجلا من بني زبيد كان له مالا عند العاص بن وائل، فأتى أن يأخذ ماله فرفض العاص بن وائل، فاستنجد ببعض القبائل في قريش فلم ينجدوه، فذهب إلى الصفا وألقى قصيدة يناشد فيها قريش أن ينصفوه من العاص بن وائل. ففي هذا الحدث اجتمع بعض عقلاء قريش وتحالفوا في بيت عبد الله بن جدعان على أن ينصروا كل مظلوم يؤخذ منه حقه، ويؤخذ من الظالم الحق ويرد إلى المظلوم. ثم بدأوا بهذا الرجل وأخذوا المال اللي عند العاص بن وائل وردوه عند ذلك الرجل الذي من بني زبيد. عمل النبي صلى الله عليه وسلم في الرعي، وما من نبي إلا وقد رعى الغنم، ورعي الغنم كما هو مشهور عند كثير من الناس فيه من الدربة والمعرفة لأصناف القوم، فلذا الغنم فيها الهزيلة والقوية والمتأخرة والمتقدمة والشرسة، وكيفية التعامل معهم. كذلك عمل النبي صلى الله عليه وسلم في التجارة حتى بلغ 25 من عمره، وكانت خديجة تسمع به، فلما سمعت بأمانته وحرصه طلبت وأوكلته تجارته، فذهب بتجارته إلى بلاد الشام. لما عاد النبي صلى الله عليه وسلم من تجارته في بلاد الشام سمعت بأخباره ومواقفه من خادمه، فأشارت نفيسة خادمة خديجة على خديجة أن تتزوج النبي صلى الله عليه وسلم، وكانت خديجة عمرها في ذلك الوقت 40 سنة، وكانت صاحبة جمال ومال وجاه ومكانة رفيعة في قومها. فذهبت نفيسة إلى النبي صلى الله عليه وسلم وأخبرته بهل ترغب في زواج خديجة، فوافق، ولكن قال ليس لدي مال وهي خديجة، فقالت المرأة لا عليك. ثم أتت بموافقة خديجة، واجتمع أعمامه وأقاموا ذلك الزواج، وتزوج النبي صلى الله عليه وسلم من خديجة وعمره 25 سنة أو 26 سنة. كل أولاده من خديجة إلا إبراهيم، وقد ماتوا جميعا إلا فاطمة ماتت بعد وفاة النبي صلى الله عليه وسلم ب6 أشهر، وهم زينب والقاسم وأم كلثوم ورقية وفاطمة وعبد الله، وسمي بالطيب. من المواقف قبل بعثة النبي صلى الله عليه وسلم بناء الكعبة، حيث أنه دخل سيلا على وادي مكة وهدم جزءا منها، وكانت البناية قديمة، فاتفقوا على بناية الكعبة، ثم اشترطوا على أنفسهم لا يدفعون فيها مالا من حرام، لا شيئا غصبا أو زنا أو غيره من الفواحش قد أخذوا عليها مالا، بل من حر مالهم من طيب أموالهم. فاجتمع قريش وتقاسموا كل جنب من يبني ذلك الجدار وبنوه، فلما أرادوا أن يضعوا الحجر الأسود في مكانه فتنازعت القبائل وكادوا أن يقتتلوا، فأجلوها إلى اليوم الآخر وكادوا أن يقتتلوا، فقال أحدهم من يدخل علينا أول رجل من ذلك الباب يحكم بيننا، فإذا به من محمد صلى الله عليه وسلم، فقالوا الصادق الأمين رضينا به حكما. فقدم النبي صلى الله عليه وسلم ووضع خرقة كبيرة، ثم وضع الصخرة في المنتصف، وأخذت كل قبيلة زاوية من الخرقة، ثم رفعوها، ثم وضع النبي صلى الله عليه وسلم بيديه الشريفتين، ثم انقضت المشكلة التي كادت أن يقتتلوا عليها. النبي صلى الله عليه وسلم ما حضر حفلا فيه زنا أو فسق أو شيئا يغضب الله جل وعلا، فكان يرعى الغنم خارج مكة، وإذا بليلة من الليالي في أحد الزيجات
سمع النبي صلى الله عليه وسلم بأمر فأوكل الغنم لأحد الرعاة، وبينما هو في الطريق فإذا بملك من الملائكة ضربه على رأسه فأغشي عليه فما أفاق إلا على حر الشمس، وما حضر النبي صلى الله عليه وسلم أي محفل فيه شيء محرم. كذلك من المواقف أن النبي صلى الله عليه وسلم ما كشفت له عورة أبدا، فحينما كان يتعاون مع قريش في بناء الكعبة كان أحد أعمامه يقول له: هل وضعت شيئا من إزارك على كتفك لتحمي كتفك من الحجارة؟ فأراد أن يفعل النبي صلى الله عليه وسلم عفوية منه، ولم يكن لهم لباس داخل الإزار، فكاد أن يكشف، فسقط النبي صلى الله عليه وسلم مغشيا عليه، فلم يكشف له عورة صلى الله عليه وسلم. هنا أيها الأحبة 40 عاما ما بين مولد النبي صلى الله عليه وسلم إلى بعثته، وهذه المواقف تنبئنا على حرص ربنا سبحانه جل في علاه على أن يصنعه بعينه ويحميه ويدخله في كثير من القضايا التي ينبغي لمن يريد أن يكون ذو مكانة رفيعة أو تأثيرا قويا في قومه أن يحذو حذو النبي صلى الله عليه وسلم في رعاية الغنم والتجارة ومواجهة الناس وصدقه وأمانته وتعامله. كان صلى الله عليه وسلم قبل بعثته له المكانة العالية في قلوب الناس وعقولهم، مما حمل من صفات عظيمة من الشجاعة والكرم والوفاء والصدق والأمانة التي ينبغي لكل من يربي نفسه ويربي ناشئته أن يأخذ من حياة النبي صلى الله عليه وسلم. ولم نذكر هذه القصص وهذه المواقف حتى إلا أن نعلم أن النبي صلى الله عليه وسلم عاش كغيره من القوم، وكان يأكل كما يأكلون ويشرب كما يشربون، وسوف يمر علينا أنه يربط على بطنه الحجر والحجرين، وأنه يؤذى وكسرت رباعيته في غزوة أحد وغيره من المواقف الكثيرة. ولذا نحن حينما نورد سيرة النبي صلى الله عليه وسلم بأحداثها ينبغي أن نستشعر أن نحذو حذو النبي صلى الله عليه وسلم، ولا نستنكر ونجعله في مكانة علية لا نستنبط منها الفوائد أو المواقف أو الفقه السيرة التي ينبغي أن نعايشها في حياتنا. حينما تربي إنسان على شيء وقد ربي النبي صلى الله عليه وسلم عليه يفتخر الإنسان ويعلم أن مسلكه صحيحا. ولذا هكذا أيها الأحبة بإذن الله سيرة المصطفى ليست روايات تروى للتسلية بها، وإنما لفقهها وفهمها ومعرفة تلك المواقف العظيمة التي نصنع كما صنع، فلعلنا نحوز من الخير كما حازه النبي صلى الله عليه وسلم. ولا يعني ذلك أن مقام النبوة فيها شيء من النقص، بل هو رفيع، وصلى الله عليه وسلم مؤيد بالوحي وهو معصوم من الخطأ. وسوف نبين أن وقع من النبي صلى الله عليه وسلم اجتهادات عدل من الصحابة ومواقف كان في ذلك أمر من الدنيا ليس فيها مقصد في تشريع الإسلام، سوف تمر علينا ونبينها بإذن الله جل وعلا. أسأل المولى سبحانه جل في علاه يجعل هذا المجلس شاهدا لنا لا شاهدا علينا، وأن يرزقنا وإياكم محبة النبي صلى الله عليه وسلم، وأن يرزقنا شفاعته يوم القيامة، وأن يملأ قلوبنا وقلوبكم إيمانا ورضا، وأن يتقبل منا ومنكم، وأن يجعل أعمالنا وأعمالكم خالصة لوجه الكريم. اللهم اغفر ذنوبنا واستر عيوبنا واشرح صدورنا ويسر أمورنا. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم وفقنا لفعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين. اللهم من كان منا صاحب هم اللهم ففرج همه، ومن كان منا صاحب دين اللهم فاقض دينه، ومن كان منا صاحب أمر بينك وبينه اللهم إنا نسألك أن تتقبل توبته وأن تغفر حوبته وأن ترفع درجته عندك يا رب العالمين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد.